انت دخلت بقى علاقة وانت طاير من الفرح. كانت بالنسبة لك حلم والنهاردة بقت كابوس. طب ليه؟ ليه أول ما بتحب حد بتحس إنه فاهمك وبعد شوية بتحس إنك مش طايقه؟ ليه بقى بتحس إنك بتخسر نفسك كل ما بتحاول تحافظ على التاني؟ أقول لك أنا. الباحثة النفسية هيلين فيشر بتقول إن أول 6 شهور من أي علاقة بنكون واقعين تحت تأثير هرمونات عالية جدا، مثلا زي الدوبامين والفينيل أمين، ودي بتخليك تحس إن الشخص ده هو الحياة بالنسبة لك. بس بعد ما الهرمونات دي بقى بتهدى شوية كده بيبان الشخص على حقيقة، ويبان انت كمان خد بالك. وساعتها بيبتدي الصدام، اما بنحترم بعض وبنكمل، او اما نفضل نحارب بعض وبنخسر بعض في الاخر. والمشكلة بقى مش في العلاقة، المشكلة انك لما بتدخل تدي كل حاجة وما بتسيبش حاجة لنفسك. فعايز اقولك، لو بتحب حد ونسيت تحب نفسك فما تستناش منه يحبك. انا مخلص جويش، ودي بقى الخلاصة.